جايين من المحافظة على مود نشجع منتخب الوطن. هسه مبروك علينا، فزنا بشق الانفس بهدف واحد. هسه ما ادري انا اعاتب كاساس لو اعاتب عدنان درجال لو يونس محمود. على شنو تعاتبين؟ هسه نعاتب. انت عندك شباب، وعندك شباب ما شاء الله لياقه بدنية عالية، ويلعبون بانديه اجنبية، غذاهم صحيح، لياقتهم صحيحه. جايب لي عتلات عمرهم 37 سنة و38 سنة قاضين مثل ضرغام ومثل بشار. إيه ليش؟ لا حد يقول لي ماكو مجاملات. مجاملات موجودة. لا حد يقول لي ماكو مجاملات. لا موجودة المجاملات. بشار اول مجاملة. اعتبارا من عدنان درجال ونهاية بالوزير، بالميليشيات، بالاحزاب، بكل شيء، لا اخشى في الحق لومة لائم. اذا يظل المنتخب بهالشكل لا ورانا صعده ولا نشوف الصعود بكاس العالم، ويضحكون علينا. يعني اكو تدخل ويجيبون لنا عتلات يضحكون بها علينا، وبالاخير احنا ورانا يابان وورانا كوريا ورانا سعودية ورانا قطر. بس سمحي لي، اكو تدخلات بالمنتخب؟ شنو ماكو تدخلات؟ حاكيني قل لي ضرغام شنو يدخل بشار ويعوف لي يوسف الامين ويعوف لي زيدان. واحد منكم واحد يقنعني، انا ما افتهم. لانها خيارات مدرب. هو الشاب عمي على عيني وعلى راسي، لا تقول لي خيارات مدرب. كلكم تشوفون اندية، قاعد تشوفون الدوري الانجليزي، تشوفون الدوري الاسباني. عمي ليفربول 11 لاعب مصاب، زعاطيط جابوهم، ماكو. اجا الفوز بالقوة. اذا يبقى ضرغام وقوم ضرغام خلص. رسالة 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 للاتحاد، اذا يبقى هذا الوضع ما عندنا اي صعود بكاس العالم.